اهلا وسهلا وعسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. مرحبا بكم في قناة لمسات ام تسنيم. مرحبا بالمشتركين الجدد، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ومرحبا بالمشتركين اللي متعودين يتفرجوا عليا. مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وخرجة جديدة. خرجنا ال parc مع امي وصحباتي، عملنا فيه باربيكيو وفطرنا وعدينا عشوية غادي. الصغيرات في l'école ما هزيناهمش المرة هذه معانا، مشينا كان وحدنا. قلنا علاش لا ما نخرجوش خرجة من غير صغار، الخاطر ما شاء الله هما في l'école يقروا. كان باش نستنوهم تكون العشوية كملت، يكملوا كان 4:30 5. قلنا خلينا نمشي المرة هذه وحدنا، وإن شاء الله المرة الجاية نهزوهم ونعاودوها مع الصغيرات ونعملوا معاهم باربيكيو أخرى. هذايا ال parc، شوفوا ما شاء الله، يعني تبارك الله الطقس محلاه كي العادة. الايامات هذه الحمد لله يا ربي، ربي ان شاء الله يديمها نعمة ويديمها علينا نعمة ديما يا رب العالمين. الخضار والطقس والهواء النقي الحمد لله. هذا ال parc فيه lac واد، وكيما الواد ولا البحيرة، فيه تلفتي على اليمين فيه واد يجري، ومن اليسار تلفتوا على اليسار كيف كيف، يعني فيه منظر خلاب على الاخر. خيرنا اليوم ماناش باش نطيبوا حاجات في الدار برشا، قلت نعملوا باربيكيو شوية. صحباتي ما شاء الله ما خلونيش نطيب حاجات اخرى، يعني خلاف الباربيكيو. طيبوا مقارونه، طيبوا سلطة، عملوا برشا حاجات وجابوها معاهم، بارك الله فيهم يرحم والديهم. كما ديما قلت لكم في الفيديوهات اللي فايته، رانا على خاطر امي معناها خرجنا برشا مرات وبرشا خرجات في جورة بعضها هيك باش ن profiter ال maximum الجو واللمه مع بعضنا. هذه الباربيكيو شعلناها، هي اول حاجة بدينا بها. بعد ما كملنا شعلناها حطينا كل الحويتات شويناهم. كما تعرفوا الحوت ما ياخذش وقت، vite fait ما شويناه. جينا باش نعملوا سلطة مشوية، يا اخي لقينا الوقت ما عادش. اول حاجة على الصغيرات يخرجوا من l'école، وثاني حاجة ما جبناش الماكينة اللي ترحي السلطة، قلنا c'est pas la peine. عطاونا ما شاء الله هما البنات اللي معايا جابوا الخيرات الكل. هذايا فطورنا، هذه سلطة مفوره، هذاك طاجين ملسوقه، مقارونه صلصه، هذاك زوز كعبات بيتزا صغار، صاحبتي طيبة خبز العربي، هذاك ال soupe، ال soupe نتاع صاحبتي السورية بالخضاره ومرحيه، وشوية غله وشوية حلو وشوية عصير، والحمد لله. هذاك طاجين الملسوقه ما شاء الله جاه يهبل وفيه goût spécial، خاصة بالملسوقه. قداش لينا ما عملناش، قلت لها فرصة اليوم باش نوريه في القناة، وكان عجبكم نعمله لكم مرة من المرات. ساهل هو الطاجين، ما فيه حتى شيء بتاع الملسوقه، juste انكم كيفاش تعملوا الملسوقه، كيفاش تحطها في البلاتو. المهم ما نطولش عليكم المقدمة. هذايا زاد كيف كيف الصوص عملتها بصاحبتي، زاد يجي مع الحوت. وهذيك حمص مرحي اللي هي اسمها مسبحة سورية، وشوية زيتون و variante. حضرنا الطاولة هي الأولى، ومن بعد كعبات الحوت شويناهم وتلمينا وفطرنا وعملنا تصاور وعملنا فيديوهات souvenir. كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة، ان شاء الله ربي يلم شمل كل واحد متغرب بأحبابه وأصحابه وبأهله وماليه يا رب. ال parc فيه برشا ناس من يمين ويسار. حاولت نصور ال partie ات اللي ما فيهمش عباد. كما تعرفوا معناها ثم ناس ما تحبش تخرج، ثم ناس ما تحبش تتصور، ثم ناس زاده كيف كيف كيفنا عاملين باربيكيو، جايبين فطورهم، خاطر كما قلت الطقس محلاه، الناس الكل تحب تخرج لبرا. وهذوما الحوتات طابو. كما قلت لكم فيسع فيسع، يعني juste ما شعلت النار طابو vite fait. وبعد ما فطرنا ولمينا الطاولة كما تعرفوا عملنا دورة صغيرة فميكا في ال parc، وقلنا علاش لا ما نعملوش قهوة. اني جبت القهوة العربي، جبت الزهر، جبت كل ما تسحق القهوة، والبنات اللي معايا صاحباتي ما قصروش الحق، جابوا الحاجات الباقية الكل. واحدة منهم طيبت فطاير كما تشوفوا، والاخرى طيبت حلو، كل واحد شنو، وحدة طيبت كريب، كل واحدة شنو طيبت، مع كويس قهوة سخون بالزهر. الحمد لله يا رب العالمين. هذا كذا مخيط، وانا عملته مخيط وعملت فيه كما تعرفوه فيه ليم، فيه نعناع، وفيه هذاك ال limonade اللي تتباع déjà جاهزة، وسكر de canne كيف كيف يتباع جاهز. نخلطهم كل مع بعضهم ويولوا مخيط بارد مع شوية glaçons. تو خاصة الدنيا سخنت، خاصة الصغيرات يحبوه برشا. وريت لكم شوي من استغلت الفرصة، يعني فماش ناس خاطر ثميك اللي وين تشوفوا تو ساعات يعملوا العاب، يبدو الكره المائية يلعبوا بها ويبدو فرق فرق، ما فماش الوقت هذاك كملوا. استغلت الفرصة قلت خلينا نصور شوي. المهم حطينا كيما تشوفوا القهوة الطيب، احسن حاجة تطيب على النار على الفحم، تطيب سله سله وتجي فيها بنه ما نحكي لكمش، خير من الطيب على الغاز. وهذيا عشويتنا، وهذيا نهارنا، وهذيا لمتنا مع امي وصحباتي. ان شاء الله ملمومين ديما، والحمد لله يا رب العالمين على هالنعمه. وهنا الفيديو متاعنا كمل، ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد كالعادة وخرجه جديدة، ونصور لكم قدرة ربي حاجات اخرى وخرجات اخرى. ما تنسونيش بال abonner وال like باش يجيكم جديد، وان كل مرة نهبط لكم وتشجعوني باش نهبط لكم حاجات اخرى. والى اللقاء ان شاء الله في نهار اخر.